تمرين ال ratchet twist للمعدة الجانبية والمعدة السفلية بشكل عام، برضو المعدة العلوية. ممكن تلعبوا مع وزن، بس أنا مريح إيدي ما بدي ألعب مع وزن. تلعب عدات جولات، 3 جولات، 5 جولات لحد ما تزهق. العب زي ما بدك، هم تحس بالعضلة، تحس إنه في شد بالعضلة، burning.